المنفهجين طلعوا شاطرين. احري هذول وين المنفهجين؟ احري على الطريق يا عم. والله صحتين عبرة رام الله. مصيبة مع الناس. شوف فرحة حطوه ببنوه البحر صغار. هذا الحكم ما يخلوش حدا يبرك منهم، فتحوا جديد. هذا المستعمرة هان. شو بدهم يماركوا؟ والله ما عارف شو معنى اكيد شو. عودوا فتحوها صار جديد دخلوه. هي ما هي نفس البعيد يعني، هذيك القرية زيها. شوية اسهل. مش اقرب هذه من هذيك. هاي المحمى ولا بلاش؟ جدار. هذا في الرام وفي حزمة وفي الجدار بقسموا البلد بلدين بخلوها. فتحوا لي بوابة كلها.